تسمعني رباه، تدري خلجاتي ومناجاتي، تعلم يا الله لا ما في دنياهم حاجاتي. تركت العبيد ما أنت تريد أريد، لو ترضى عني جود مني ما لذاك مزيد. أدعوك إلهي رب اجعل قلبي بحبك موصول، كل الدنيا تفنى ومآلها موت وذبول، فهب لي رضاك وأنس اللقاء، يوم الحشر اجعلني ممن يلقى منك قبول.